السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نشارك معكم هاد غريبة ديال الكاوكاو وزنجلان، غريبة اقتصادية والمقادير ديال قلال، ما فيهاش شي حاجة كثيرة. الغريبة راه تجي شهوة منها، ما تقنعيش منها. الغريبة راه تجي زوينة بزاف، تجي هشيشه تذوب في الفم. واللي عجبو هذا الفيديو خلي لي like، عرف الله من عندكم ليس امرا، وبارطاجيو مع العائلة والاحباب، واللي ما مشارك يضغط على الجرس باش يوصل كل جديد. الغريبة راه تتساهل الزريبه، تبارك الله الوصفة ديالتها ناجحة 100%. الغريبة راه ما تتاخذش معنا شي مجهود في الخدمة، بالزربه تتوجد. تنجيب لكم انا عيل الوصفات البساطين وعلى قد الاستطاعة وعلى قد الزيب. تبارك الله كيف تزير، تزير مذهبه كيف من الفوق كيف من التحت. نهرش معكم واحد الحبة، تبارك الله كيف تزيد الهشه ديالها، تزيد هشيشه. كدير الكاوكاو غير هرمشتو ما طحنتوش مزيان. الكاوكاو داك البلدي بالقشور ديالو، كاس ديال الجنجلان مع مرش، كاس ديال السنيده، كاس ديال الزيت مع مرش، مارغرين، جوج خمارات vanille، sachet ديال ال flan ديال الكراميل. غادي ندير قبيصه الملحة، ندير قياس عبيدي اللي ديالي تتعطي العبار ديال الملحة، لا القرعة ما تتعجبنيش انا ندير بالقرعة. مارغرين غادي نقسمها من النص، غادي ندير على النص ديالها. هاد الغريبة فيها نص المقادير، كاس ديال السنيده، غادي ندير vanille، خدم دابا السنيده والزبده مزيان حتى ندوبو بالسنيده. دابا الحال سخون، الزبدة راه ساهله في الخدمة، ما تاخذش معنا شي مجهود في هاد الحال سخون، تكون الزبدة سخونة. نمعكها مزيان دابا حتى نحس بالسنيده دابت. زيد دابا الزيت. الغريبة واخا تحتفظي بها ما تتنشفش، تتبقى على طبيعتها بحال حنا صايبتيها، واخا تريح عندك مده طويلة ما تتخسرش. دابا الزيت والزبده مزيان. نخدم دابا شوية بشوية حتى تسخن الزبدة مزيان باش تجيني ساهله في الخدمة. صافي دابا غادي نعطيها الخدمة مزيان. الزبدة عاد تسخن صافي تتخدميها. تخدميها بسهولة، الزبدة عاد تسخن تخدم بسهولة. صافي دابا سهلت في الخدمة، ولات دابا الزبدة على شكل ديال الكريمة. الزبدة كيما عطيتيها الخدمة كيما تيجي دير الحلوة ديالتها ناجحة. في اي وصفه درتي الزبدة خاص تعطيها الخدمة. واللي بغى يذوب المقادير، بغى يعاود كمية كبيرة غيذوب المقادير، الواحد على حساب الاستطاعة ديالو. نتمنى ما نكونش طولت عليكم، نكون خفيفة على قلوبكم، مبغيتش نشارككم كاع المراحل. الوصفة ضروري تبغي تشوفيها من الاول حتى الاخر باش تصايبيها وتصايبي الوصفة وتنجح معاك. الزبدة دابا على شكل ديال ال pommade ولات خفيفة، كما تنعطي الخدمة كما تتخف تبارك الله كيف ولات. هذه هي الخميره ديال العجينة قد الشكل ديال الحمصه، عير صغيرة. الا كانت عندك الخميره كارمه ديريها ربع ديال المعلقة. درت دابا الكاوكاو، درت دابا الجنجلان. الكاوكاو البلدي هو اللي وريت معاكم، غير الكاوكاو داك البلدي داك الصغيور طحنته بالقشور ديالو. كان عندي الفران ساعة حميت فيه الخبز، حمرت فيه الجنجلان وصهدت فيه كاوكاو. ضروري كاوكاو تصهديه، الجنجلان عاد يبدا يطرطق، ما تخليش يتحرق. فلو كراميل، فلو كراميل تيعطي واحد الذوق غريبة، واحد الذوق زوين. خلط دابا الخليط مزيان. ندير دابا الطحين، غنربل دابا الفرش، غنشد دابا الخمارات. الفرش ضروري في هاد الحال سخون تنغربلو، ما تقدريش ديري دابا الطحين في الحلوة ولا في العجينة دابا باش تخدمي بيه هكا بلا ما تغربليه. دابا الطحين دابا ندير شوية بشوية، ما نكثرش باش ما يقصحش العجينة. غير تنخلط دابا برباش ديال الصباعين، ما تنعجنش، غير تنخلط. نزيد دابا عاد شوية باش ما نفوتش القياس ديال العجينة. العجينة ديال الغريبة راه تدي شوية ناشفة، ما تتقصحي العجينة، ما تتخليهاش رطبه. هاد الغريبة متى تبغي تكون الوصفة ديالها تجي ناجحة تقصحي العجينة. هذا هو القياس ديال الغريبة، العجينة ديالها راه تجي قاصحة، يعني تبركيها بيدك مزيان باش تجمعيها. دير ما تخافيش من هاد العجينة ديال هاد الغريبة، واخا تيجي جنجلان حبوب وجنجلان كاوكاو عاد تنهرمشوه وتجي تتعلق، ما تلقايش معها شي مشكل باش تكوريها، عيط تتوركي عليها وتتقاد. الغريبة راه ساهله، ما تاخذش معنا وقت بزاف في الخدمة. شعلت دابا الفران باش يسخن، شعلته من الفوق ومن التحت، نقصت العافية باش ما نحتاج نسالي الطاوه حتى نلقى الفران سخن. هذه هي القياس ديال الغريبة، هي طابت تدي تبارك الله مدهمه كيف من الفوق كيف من التحت. دا مع التصوير واخا هكاك ما واخداش حقها، التليفون شوية كان ناقص من الضو. كاع الاخوات عارفين من كل واحد يصور، التليفون تيسخن، مرة تينقص من الضو مرة تيتقاد. هذه الكمية اللي حط لينا غريبة تبارك الله، شوف الطبسيل راه عامر. المقادير قلال، لحنا كمية كبيرة. وتبارك الله كيتات الغريبة راه مذهبه كيف من الفوق كيف من التحت. واللي عجباتو الغريبة يخلي لي like على فضلا من عندكم ليس امرا، وبارطاجيو مع العائلة والاحباب، واللي ما مشارك يبرك على الجرس باش يوصل كل جديد. وخليو لي شي commentaire يكون زوين وقولوا لي كيف جاتكم الغريبه، وبارطاجيو الفيديو ديالي اللي عنده الانستغرام ولا عنده الفيسبوك ولا الواتساب مع العائلة والاحباب. الغريبة زوينة بزاف، هشيشه تدوب في الفم. الوصفة ديالتها ناجحة 100%، اللي جربها راه يبقى معتمد دائما يصايبها. وتنساونيش بالبصيمه، الله يخليكم ويخلي لكم معز عليكم. وتنشكر كاع المشاهدين، وتنشكر كاع الناس اللي التحقوا بيا جداد واللي كانوا عندي من قدام. تنقول لهم مرحبا بكم، الدار داركم. شوف تبارك الله الغريبة كتزيد تزيد هشيشه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.